Do you have a boyfriend? هل سبق لك ومارستي؟ 3 نقاط. سؤال عادي ليس محرج طبعا. غتهربوا هي شي نهار الله. bien نتوما كتشوفوا هاد لا فيديو هادي ديالك اليوم. alors aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. وهاد لا فيديو هادي غادي تكونوا ديجا قراتو من العنوان. المهم باش بلا ما نديرها طويله، الا كنتو جداد ما تنساوش انكم توركوا على ديك لاباغ الحمراء مكتوبه فيها ابوني سبسكرايب لو اشتراك، فعلوا الجرس باش توصلكم النوتيفيكاسيون وقت ما نزلت شي فيديو. سويفي موا سور انستغرام اي سناب شات فيو كو لا فيديو ديال اليوم متعلقه بانستغرام 100%. alors let's start. alors لا فيديو ديال اليوم كنت حطيت لكم اون فوتو سور انستغرام وقلت لكم سولوني داك السؤال اللي نجاوبكم عليهم في هاد لا فيديو. جاوني با مال كيسيون، نقدر ما نجاوبش عليهم كلهم كيف نقدر نجاوب عليهم كلهم. الوغ داكشي علاش شلات ستارت دو فيديو ديريكتومون وغادي نمشي ديريكتومون للانستغرام ديالي وغادي نجبد لا ستوري وغادي نجاوبكم على لي كيسيون ديالكم. الوغ نورمالمون فاش كيجيوني دي كيسيون سوا فاش كنحط لكم دي فيديو غندير لكم ريبونس على لي كيسيون ديالكم. نورمالمون ما كنقراش لي كيسيون قبل باش هكا لا ريبونس ديالي تكون سبونطاني. الوغ هادشي اللي درت. لي كيسيون ديالكم ما قريتهمش، واخا قلت لكم سولوني اسئله محرجه اللي زعما نحلو انا كنجاوب عليهم، فالله يسمعنا خير وغادي نجاوب غادي نجاوب دغيا وديجا قلت لكم الا سولتوني بلونجلي غنجاوبكم بلونجلي، فرونسي غنجاوب فرونسي، عربيه غنجاوب بالعربيه. سو غادي نطلعوا لاخر سؤال. Okay guys, let's start with the first question. امتى غنشوفو يسرا في المغرب؟ الصراحه باقي ما طاحت لياش هاد اليد على بالي وباقي ما عرفتش شنو الحاجه اللي كتخاف منها يسرا في المستقبل. كنخاف من بزاف د الحوايج، بيان سور المستقبل بكلماته العظيمه كنخاف منه، مي بزاف كنخاف من المود ديال الغفله. What would you do if someone suddenly kisses you while you are walking in the street? I'm gonna slap his face. حاجه ناتور. واش عمرك درتي شي علاقه مع مواطن امريكي؟ لا. Have you ever kissed someone? If not, can you do so if you fall in love? If I fell in love I will maybe. شحال من مره حسيتي براسك خاصك تمشي شي بلاصه وتغوتي بجد؟ بزاف ديال النوبات. شي حاجه ندمتي عليها حقاش درتيها بزاف حتى اثرت فيك؟ شي حاجه درتها ندمت عليها بلاتي، شي حاجه ندمتي عليها حقاش درتها وندمتي بزاف حتى انا اللي عطيت الثقه لشي حد اللي ما كانش كيستاهل الثقه ديالي وبزاف هما الكثار. شكون هو الشخص الذي تحلم به كل ليله؟ ما كنحلمش بزاف، ولا حلمت كاع كنحلم شي حد، ماما ولا بابا جاو لعندي ولا شي حد صافي. شكون هو الشخص اللي ما نقدرش ترفض ليه شي طلب من غير ماماك؟ اكيد ماما، بابا، شي حد من عائلتي اللي عزيز عليا، صحاباتي ولا صحابي اللي قرابين ليا. شكون هي الصديقه او الصديق اللي كتعتمدي عليه في اي حاجه؟ غير واحد، ما نقدرش نقول لك واحد حيت بزاف كنعتمد عليهم في اي حاجه وكنثق فيهم. Can I kiss your lips? Can I slap your face? When was your first kiss? So this question, it's a private question, I'm sorry guys. Learn to make difference between embarrassing questions and private questions, okay? Because there is something like private. الوزن ديالك 58 حتى 59 كيلو. ديزولي كنت غلط شي وقيتات في حياتي ما فاش رديت لك البال في يوتيوب لقيت عقلي كاع ما كاينه في شي بنت، سي ديجا ترو طاغ. واش ديجا كنتي في علاقه حب؟ ما كنسميهش حب، كنسميها غير وقيته ودازت. واش كتبغي شي حد في المغرب وانتم بعد على بعضياتكم؟ نو، ما عنديش مع داك لامور المشعكك وداك لامور ا ديستونس، ما عنديش معاه. ما عندي حتى سؤال. كنتمنى لك غير الخير ان شاء الله. الا كتب نشوفو ان شاء الله، علاش لا. وشكرا. شي بلان محرج وقع لك فاش كنتي صغيره ودابا كتحشمي تقولي لشي واحد؟ صراحه ما عندي حتى شي بلان طاح ليا دابا على بالي محرج وقع ليا، ولكن باش يكون محرج ودابا كنحشم نعاودو لشي حد ما كنظنش عندي هذا البلان هذا. As-tu déjà fumé? Non. Do you have منيتك؟ الطول الوزن ديالك فيا 58 حتى 59 كيلو. الطول ديالي 1.57 متر.
هاد الاسئله كاين غير شحال كتخلصي الجامعه العام، شحال كتخلصي في الكرا، يعني ما كنحسش بهم متعلقين بالموضوع ديال لا فيديو، داكشي علاش كنفوتهم. سلام، كنسولاتك شي بنت واش عمرك درتي سيرجري وجاوبتيها تقدري تهضري لنا شويه على الموضوع. يا فتحت ركبتي عادي، طحت وكانوا العصب تشركوا بعد فتحت نورمال. t'as déjà vécu une histoire d'amour كيف قلت لكم c'était pas un amour وصافي. Coucou, j'espère que tu vas bien. So you say that your boyfriend cheated on you. What did he say when you comforted him? I didn't. I just walked away and that's it. ما كنمشيش عند شي واحد وكنقول ليه درتي ليا وهاد القضيه فيها خايبه. ما عمرني نمشي نقول لك درتي ليا انت ولا درتي ليا انت. كنشوف كنميموريزي في عقلي، كنجمع كنزيد في حالي. واش درتي شي غلاسون تما في امريكا؟ سي كيلكو شوز دو بيرسونيل عفاكم. T'as sacrifié pour l'amour? Non, j'ai jamais sacrifié pour un amour. I never like fall in love with someone. Do you have a boyfriend? No, I don't have a boyfriend. I'm single. واش يسرى على علاقة؟ يسرى ليست على علاقة. كنعتذر، ما واش عمرك خبيتي شي حاجة على تي بارون كيف يو اس اي درتي شي حاجة صون خبارهم؟ ما عمرني خبيت شي حاجه على والديا وانا هنايا. دوكو انا ماشي من اللي كيبلوكي والديهم في فيسبوك ولا كيبلوكي والديهم في انستغرام، وانا لي ستوري ديالي ديما مرميين في انستغرام. اليوتيوب كنبارطاجي فيها تقريبا واحد 70% من حياتي. والديا ديما معايا في لي زابيل فيديو، وماما كتكون عارفه اي حاجه كنديرها، لدرجه كنكون خارجه بالليل كتكون هي في المغرب عندكم لوقيته النعاس، كتفيق الصباح وكتلقى ميساج ديالها انا في الغدا ولا انا فين جايه. ما حدي ما كندير شي حاجه خايبه ما كاينش علاش نخبيها. هل سبق لك ومارستي؟ 3 نقاط. سؤال عادي ليس محرج طبعا. لا تهربوا هي شي نهار والله. الو جايز، نقدر نقول لكم كي وصلت لافان ديال الفيديو. سكيبت شي اسئله حيت ما بغيتش لا فيديو تجي طويله. ضربات عندي في الكاميرا كي وصلت 6 دقائق وما بغيتش لا فيديو تجي طويله. جيسبر ان لا فيديو تعجبكم، جيسبر انني نكون جاوبت لكم على الاسئله اللي في عقلكم. المهم جاوبت على الاسئله اللي جاوني، محرجين ما محرجينش، المهم جاوبت على كل شيء. وداتس ات. بغيت نقول لكم الا كنتو جداد ما تنساوش تابوناو وفعلوا الجرس، خليو دي جيم، شيريو لا فيديو. اجي عندي الانستغرام باش نهار نحط بحال هاد لي ستوري تخليو لي حتى نتوما لا كيسيون ديالكم اللي بغيتوني نجاوبكم عليهم. غرو بيزو اند باي.